جبرني الوقت بالله، جبرني اصبر، الوقت اصبر. ايش؟ جبرني الوقت باترك بلادي. جبرني الوقت باترك بلادي، يمين الله اني شبه مغصوب. مغصوب. ولا ودي لفارقكم ثواني، ولكن الزمن غالب. ومغلوب والله. ومغلوب قال انا بطلب رضاكم سامحوني، وانا قصدي رضا من كل محبوب. وبعود لكم لله كتب لي ولا شيء عاد لي في العمر. مكتوب الله اكبر. جبرني الوقت باترك بلادي، انا صوتي كبير يا اخي. ردي بالله، ردي شو. لا جبرنا الوقت باترك بلادي، يمين الله اني شبه مغصوب، ولا ودي لفارقكم ثواني، ولكن الزمن غالب ومغلوب. أنا بطلب رضاكم سامحوني، وأنا قصدي رضا من كل محبوب، وبعود لكم لله كتب لي ولا شيء عدل في الأمر مكتوب. أرد أنت أنا بصوت سريع. جبرني الوقت باترك. لا جبرني الوقت باترك بلادي، يمين الله إني شبه مغصوب. ولا ودي ولا ودي لفراقكم ثواني، ولكن الزمن غالب ومغلوب. مغلوب. أنا بطلب رضاكم. وأنا بطلب رضاكم سامحوني، وأنا قصدي رضا. سامحوني، وأنا قصدي رضا من كل محبوب، وبعود لكم لله كتب لي ولا شيء عادل في الأمر مكتوب. مكتوب.